هي الصراحة هاد l'opération هميزه، ويعني فاش درتها في الاول كنت كنقول كنتمنى نلقى بزاف بحال هادي، parce que راه عاودت كلشي غير الكوزينة بوحدها je pense كانت تقامت عليا بشي 4 المليون بحال هكاك. عقلت باللي كان واحد رمضان، ومن رمضان داز لرمضان الجاي وباقي الماء ما كاينش وباقي داك l'appartement مسدود. imagine كون كنت مثلا شاريه بكريدي، وداك الكريدي مثلا عول انه غيخلص راسو براسو الى اخره. ودي الهضرة اللي كتسمع بزاف في l'immobilier، كيجي شي واحد كيقول لك راه صافي غتشريه غتكري بالثمن يخلص راسو براسو، حيت المشاكل راه ما كيطراوش. انت كنتي عوال غيدير لك واحد le rendement، وداز واحد المدة طويلة اللي ما دار لك فيها حتى شي rendement. والناس دابا اللي كيجيو ل Airbnb ولاو عندهم واحد التطلبات ماشي بحال شحال هادي اللي غادي يجي غير يبات ويمشي. بغيت فوطه زايدة، بغيتك تبدل لي هادي. يعني الناس كيجيو كيبقاو يصدعوك، كيبقاو يسولوك، وكيتسناوك تكون في الخدمة في اي وقيته في النهار. يعني يقدر يعيط لك مع 2 الصباح الا كان شي مشكل غيتسناك انك تحل داك المشكل، حيت حتى داك le stress ديال كل مرة يجي شي واحد واش غيعاود يعيط ليا، واش غادي يدوز ال séjour مزيان، واش غيبقى يتشكى، حتى هاد le stress هذا ما كنتش الصراحة باغي نبقى نعيشو. donc décidيت انني غادي نحبس هذاك l'appart في Airbnb. السلام عليكم ومرحبا بكم. اليوم كنسجل لكم اول فيديو في هذا ال setup الجديد ديالي. غنزيدو شوية ديال la lumière، peut-être نزيدو des plantes. عطوني نتوما الافكار ديالكم، شنو اللي بالكم لكم خصني نزيد هنايا باش نقاد ال setup. Mais en tout cas اليوم كنصور من الدار، و à partir de maintenant هذا هو ال setup الجديد اللي غتبقاو تشوفوني فيه. نقادو au fur et à mesure، mais الصراحة هذا غيخليني نكون beaucoup plus productif وانني نكمل بهذه الوتيره ديال les vidéos اللي كندير لكم وحده في السيمانه. واليوم غادي نهضروا على l'immobilier وبالضبط على Airbnb. في هذه la vidéo غادي ن partager معكم اول investissement immobilier درتو انايا، غادي نعطيكم كاع الارقام ديالو من البداية حتى فين وصل اليوم، وغادي نحاول نقربكم شنو هو un investissement immobilier في المغرب في Airbnb بالضبط. ونبغيكم حتى نتوما الا كنتو déjà دزتو من هذه التجربة ت partagerيو معنا les retours d'expérience ديالكم. اول حاجة اللي نبغي نبدا بها هذه la vidéo قبل ما ندخلوا في الارقام هو انكم خاصكم تعرفوا بلي le cadre ديال Airbnb في المغرب راه مازال ماشي 100% واضح. و donc قبل ما ديروا اي investissement في l'immobilier في Airbnb ننصحكم انكم تحاولوا تقلبوا على شنو هما القوانين الاخرى وديروا ما امكن باش انكم تكونوا كت opérerيو dans les règles وما ديروا حتى شي حاجة اللي ماشي هي قانونية. donc هاد القضية بغيت نقولها لكم قبل ما نبدا باش انكم الا كنتو غتمشيو لهاد le domaine ت renseignerيو من الناحية القانونية. mais دابا اجي ندوزو لهاد l'opération بالضبط. donc كما قلت لكم غنعطيكم les détails ديال l'opération. هي الصراحة هاد l'opération هميزه، ويعني فاش درتها في الاول كنت كنقول كنتمنى نلقى بزاف بحال هادي، surtout في الدار البيضاء باش تاخذ un studio بهذا الثمن صعيبة بزاف. كيقول لك الربح كاين في الشراء، وهاد القضية مهمة بزاف. وانك فاش تكون غتشري شي حاجة ديما حاول تشري بواحد الثمن اللي هو مزيان باش دير une bonne affaire، باش حتى الا طراو المشاكل من بعد كتكون نتايا limitيتي le risque بزاف في الاول. ولا كنتو متبعيني déjà في la bourse غتعرفوا بلي هذه هي l'approche اللي كناخذ حتى في l'investissement في la bourse. وهاد l'approche خاصكم تاخذوها اي حاجة اللي عندها علاقة بانكم غت investiو فلوس ولا تحطوا الفلوس، ديما فكروا في الشراء، وفي الشراء فين خاصكم ديروا la bonne affaire. donc هاد le studio هو واحد le studio اللي فيه تقريبا 20 mètres carrés، يعني تقدروا كاع تعتبروه loft. هو c'est une seule pièce، وكان un atelier de couture، يعني كان واحد ال petit atelier ديال واحد السيدة كدير فيه الخياطة. الموقع ديالو جا سونترال في الدار البيضاء، يعني في واحد الموقع اللي هو مزيان بزاف، غير هو جا في واحد العمارة اللي هي شوية قديمة، و donc l'état ديالو هو و l'état ديال داك العمارة ما كانوش تلهيه، وهادشي اللي خلاني انني قدرت ناخذو بواحد الثمن اللي هو مزيان. donc شريتو ب 300 الف درهم، خديتو الا ما خفت نكذب في 2021 ولا 2020 2021 شي حاجة بحال هكا. donc غندير لكم des photos، des vidéos باش تشوفوا كيفاش كان وتاخذوا فكرة على la taille ديالو حتى على l'état ديالو كيفاش كان. صافي une fois خديت انا هاد le bien، خديتو بواحد l'optique انني غادي ن rénoverيه de A à Z، غنعاودو كامل. vraiment كاين شي حيوطه كانوا فيه ريبتهم، يعني عاودت ليه الفصاله كاملة. خدمت مع واحد l'architecte اللي عاونتني بزاف، اللي حتى نقدر نخلي لكم الانستغرام ديالها في تحت ديال هاد la vidéo. و donc اول حاجة درنا هو اننا درنا واحد le plan كيفاش هاد le bien غادي يولي. donc قسمناه، شفنا البلاصة اللي غادي يكون فيها مثلا l'espace اللي غادي ينعسوا فيه الناس، اللي غتكون فيه الناموسيه، donc نقدروا نسميوها chambre à coucher واخا هي un seul espace. وشفنا البلاصة اللي غتكون فيها الكوزينة، وانا كنت باغي ضروري ندير كوزينه حيت كنت كنقول مع راسي باللي غيكون واحد le différenciant، حيت هاد le studio بحكم la taille ديالو راه كيتقارن مع une chambre d'hôtel ماشي مع un appartement، ولكن الا زدتي ليه كوزينه غادي تطلع من القيمة ديالو، حيت كاين الناس اللي كيبغيو يجيو يجلسوا مثلا واحد la durée كبيرة وكيبغيو يلقاو فين يطيبوا. donc تفاهمنا على فين غادي تكون الكوزينة، ومن بعد شفنا حتى الحمام كيفاش غادي نعاودوه حتى هو، حيت ما كانش حمام كانوا غير واحد les petites toilettes. Une fois تفاهمنا على le plan مع l'architecte مشينا كنختاروا حتى les matériaux، donc اش من زليج غادي نستعملوا في الكوزينه، اش من الكوزينة غادي نديرو، شنو غنديرو في le plan de travail، الصباغه، الالومنيوم ديال الشراجم حتى هما عاودتو parce que كانوا واحد الشراجم قدام بزاف، donc درنا الشراجم بالالومنيوم moderne، ال faux plafond، الضو، مهم كلشي اللي يقدر يطيح لك على بالك تعاود de A à Z. و donc une fois تفاهمنا على les matériaux اللي غادي تستعملوا، جاو المعلميه وبداو خدامين في ال chantier، و donc بدينا كن avancerيو في ال chantier حتى ساليناه. وغتشوفوا هنايا في la vidéo شنو هو le rendu final باش تشوفوه كيفاش ولا. هاد les travaux كاملين تقاموا عليا ما بين 12 حتى ل 15 مليون، parce que راه عاودت كلشي، غير الكوزينة بوحدها je pense كانت تقامت عليا بشي 4 المليون بحال هكاك. donc الا جيتي تشوف le total تقريبا تقام عليا le budget كامل بواحد 45 مليون، فيها le prix d'acquisition، les frais ديال ال notaire، les frais ديال l'architecte و l'aménagement ديالو و la rénovation ديالو. بالنسبة les meubles. meubles وداكشي، الصراحة ما شريتش كلشي جديد، كانوا عندي شي حوايج اللي خديتهم من عند la famille اللي كانوا مازالين مزيانين، donc حاولت au maximum ن optimiser le coût، ولكن ضروري كان خاصني نشري شي حوايج حتى هما. Mais en tout cas total تقام عليا ب 45 مليون، وهادشي في 2020 ولا 2021 كما قلت لكم. دابا صعيب تلقى بحال هاد les prix، surtout في الدار البيضاء، في كازا، في واحد la localisation اللي هي centrale. Donc زعما هاد l'affaire كما قلت لكم الا لقيت منها بزاف غنكون مستعد اني نعاود منها بزاف، واخا المشاكل ديالها اللي تما غادي نقولهم لكم، ولكن دابا صعيب تلقى شي حاجة بهذا الثمن. Voilà، donc هذا هو l'opération ديال الشراء plus la rénovation. ومن مور هاد la période هادي غادي نعطيكم شنو طرا، que ce soit داكشي اللي زوين ولا المزيان. Donc غادي نبداو بالعام الاول. Donc اول حاجة اللي درت هو في الاول كنت باغي نكريه، ولكن كانت واحد l'opportunité انني نعطيه لواحد السيدة كنعرفها وتستعملو كمحل انها كتبيع فيه الحوايج، بحكم هاد la personne قريبه من la famille، يعني بحال قلتي درت واحد ال plaisir، ما كنتش même pas كنتخلص فيه. صافي، داز شي شوية ديال الوقت وهي عاوتاني سالات l'activité ديالها، اصلا داكشي كان غادي يكون temporaire، و donc دوزت تقولوا واحد تقريبا 7 شهور ولا 8 شهور مازال ما كندخل منه والو. Une fois من بعد سالا هادشي، خديت ليه des photos، aménagé تو، ومن بعد حطيته في Airbnb. ديك الساعات في Airbnb خصني نقول لكم l'offre كانت قليله بزاف، يعني كان صعيب تلقى un appartement في Airbnb، ماشي بحال دابا اللي ولاو بزاف. وانايا شنو كان l'avantage ديال هاد le studio؟ هو انني كنت كنقدر نحطو بثمن رخيص وكيقدر يتكرا ليا، حيتاش فاش كتجي تشوف l'offre اللي كاينه autour ما كتلقاش بزاف ديال الحوايج بثمن رخيص. كتلقى يا اما الناس اللي حاطين الديور ديالهم اللي هما مثلا deux chambres ولا trois chambres، شي واحد اللي مثلا un voyageur individuel جاي باغي يدوز واحد le séjour بوحدو، ما كاين لاش يكري مثلا واحد الدار فيها deux chambres ولا فيها trois chambres، و donc كيبان ليه بلي plus intéressant ياخذ هاد le studio. وكنت داير ليه الثمن تقريبا 300 درهم الليله، اللي هو كتبان لهاد السيد هذا comparé لانه يمشي ل un hôtel في الدار البيضاء ولا يكري شي دار كبيره، كتبان ليه بلي راه ثمن مزيان. و bien sûr بالنسبة لي انا كان عندي واحد le taux de remplissage او le taux d'occupation قريب ل 70 75%. Donc le taux d'occupation بالنسبة للناس اللي ما عارفينو شنو هو، هو le nombre de nuits اللي كريتي في واحد الشهر مقسوم على le nombre de nuits ديال الشهر كامل. مثلا الا كريتي 20 يوم على 30 يوم راه عندك les deux tiers اللي هي 66%. Donc انا كان عندي 75%، يعني تقريبا واحد 23 ولا 24 يوم في كل شهر كيكون عامر، كيكون مكري. Donc كان كيدخل ليا بهاد 23 ولا 24 ليلة كان déjà كيدخل تقريبا واحد 7000 درهم ديال ال revenu اللي هو brut كل شهر. Bien sûr هاد ال revenu كانوا كيمشيو منه quelques charges، كيمشي مثلا انترنت اللي كنت كنخلصها انا، الماء والضو اللي كنخلصهم انا، حيت bien sûr ملي كيجي عندك شي ضيف في Airbnb راه انت اللي كتخلص كاع هاد les charges هادو. ال ménage كنت كنحسبوا عليهم، donc ال ménage داكشي اللي كانوا كيخلصوا كنت كنعطيه ال femme de ménage، يعني بحال داك الفلوس ما كانوش لا كيدخلوا لا كيخرجوا. ومن بعد كيبقى d'autres frais، tout ce qui est consommable، مثلا كتبقى تعاود تعمر les shampoings، papier hygiénique، كتبدل الفاطي، كتعاود تصبنهم، كتبدل les couvertures اللي عطيتي الى اخره. Donc كانوا واحد les frais بحال هكا هما annexes، mais grosso modo كان كيقدر يخلي ليا واحد 5000 حتى 6000 درهم شهريا اللي كتبقى نت. و donc بطبيعة الحال فاش كتجي تحسبها بحال هكا كتشوف باللي مثلا في واحد العام غيدخل لك 60000 درهم، انت شاري ب 45 مليون، donc راه غادي تقدر ترجع فلوسك في قل من 10 سنين، واحد 7 سنين ولا بحال هكا غادي تقدر ترجع فلوسك كاملين، اللي هو un très bon investissement، surtout que انا كنت شريتو كاش بحكم ان ال budget ديالو شوية accessible، يعني ما احتاجيتش انني نشريه en utilisant un crédit ولا شي حاجة اللي غادي نبقى ن repayer. Donc كاع داكشي اللي كان كيدخل كيدخل كله ربح. و effectivement دازت واحد المدة بحال هكا فيها des revenus اللي هما زوينين، وكانت عجبتني بزاف هاد l'opération immobilière اللي درت، وكنت باغي نعاودها ونكثر من des opérations similaires. شوية غادي يطرى ليا المشكل الاول، وهو مشكل كبير بزاف. شنو طرا؟ هو ان واحد الوقيته الى عقلتو كان جا الجفاف في المغرب، الشتا ما صباتش واحد المدة كبيرة قبل ما صبات في هذا العام اللي داز، و donc كانوا واحد المشاكل ديال le débit ديال الماء في الدار البيضاء وحتى في مدن واحد اخرين. الا كنتو في كازا غتكونوا عشتوا هذه القضيه. و donc كانوا بزاف ديال الديور اللي يا اما ليداك كانت كتقطع عليهم الماء بالليل اولا كتنقص le débit. وحتى انا كان هذا هو المشكل اللي طرا ليا، غير هو انا بحكم ان داك العمارة كانت قديمة بزاف وداك البومبا اللي م installée فيها الى اخره كانت عيانه، donc الماء ما بقاش كيوصل، بحال قلتو الماء مقطوع ما كاينش. Bien sûr كي غدير تكري واحد الدار والماء ما كاينش؟ وانا هذا المشكل ما عرفتو حتى remonta عليا واحد السيد اللي كاري عندي وجاي عوال على واحد les standards، حتى كيوصل كيلقى بلي ما عندوش الماء. Donc كيتصل بينا كيقول لنا الماء ما كاينش وحنا ما فهمنا والو، كي غنديروا نعاونوه، كي غنديروا نحلوا هذا المشكل؟ كنسولوا الجيران كنلقاو بلي ال problème راه global على العمارة كامله. و donc vraiment طحت في واحد المشكل كبير، و j'ai décidé انني داك السيد غادي ن rembourser وغنقول ليه زعما اسمح لي بزاف، غن rembourser ك في هذا le séjour ديالك، ولكن راه خصك تمشي تبقى في بلاصة اخرى. شوية بدينا كن investiguer في داك المشكل ديال الماء، ولقينا بلي الماء راه كان des fois كيجي، des fois كيتقطع، غير هو ال débit كيكون قليل بزاف، ولكن ماشي زعما مقطوع 100% ديما. بقيت كنفكر زعما واش نكريه quand même ولا ما نكريهش، sachant que des fois فاش كنمشي كنلقى الماء كاين و des fois عاوتاني ما كيكونش. وفهمت باللي الوقيته اللي sûr ما كيكونش هي الليل، ولكن بالنهار مرة كيكون مرة ما كيكونش، يعني ما تقدرش تضمن باللي كاين. صافي، هو تجيني واحد la réservation وانا نديرها في la description. ومن بعد ملي هضرت مع دوك الناس قلت لهم، قلت لهم ها انتم شوفوا راه كاين مشكل ديال الماء، راه الماء ماشي sûr انه كيكون بالنهار، كيقدر يكون كيقدر ما يكونش، ولكن بالليل sûr ما كاينش، غير باش نعلمكم واش تبغيو تجيو quand même ولا لا. ودرت لهم une réduction في الثمن، هما يقولوا لي غنجيو، شكرا اللي علمتينا، ماشي مشكل. صافي، جاو قالوا لنا on va s'organiser. المهم. انا الصراحة تعجبت، حيت انا براسي ما نسكنش فيه، ولكن تعجبت باللي كاين الناس اللي parce que الثمن رخيص غيقبلوا انهم يدوزوا le séjour في واحد البلاصة ب des conditions اللي ماشي حتى لهيه. donc effectivement جاو وخليت لهم انا واحد البيدوزات ديال الماء، يعني يقدروا يستعملوهم الا بغاو. وصافي بقيت كنسول فيهم مرة مره، كيقول لي راه الماء des fois كاين، des fois ما كاينش، ولكن ça va، راه on est en train de gérer. يعني داز le séjour ومشاو عجبهم الحال بحال ما كاين حتى شي مشكل. انا bien sûr ماشي sur place، يعني ما عارفش حتى لاين درجه المشكل كبير بزاف، ولكن السيد اللي قبل قال لي راه كاين مشكل. الناس العمارة اللي ساكنين confirmaو لي باللي كاين المشكل، ولكن الماء كيجي وكيمشي، ماشي مشى 100%. وكاين واحد الناس اللي جاو واخا ما كانش الماء 100%، دوزو le séjour ومشاو وخلاو une note مزيانه. donc انا قلت غادي نخليه مازال، غير هو كل مرة غادي يجي شي واحد غادي نعلمو صافي. المهم باش ما نطولش عليكم، داز الوقت، عاوتاني جا واحد اخر ويلقى عاوتاني مشكل ديال الماء، وداك الماء تbloqua ليه vraiment مزيان، ما كاين لا ما لا والو، وقال لي اسمح لي خصني نمشي، وعاود rembourséتو. وانا ناخذ القرار باللي ما غادي نعاود نحطو في Airbnb حتى نحل المشكل ديال الماء 100%، حيت حتى داك le stress ديال كل مرة يجي شي واحد، واش غيعاود يعيط ليا، واش غادي يدوز ال séjour مزيان، واش غيبقى يتشكى، حتى هاد le stress هذا ما كنتش الصراحة باغي نبقى نعيشو. و donc décidيت انني غادي نحبس هذاك l'appart في Airbnb. وهنا هذا المشكل شحال داز ديال الوقت في نظركم؟ اكثر من عام والماء ما كاين. عقلت باللي كان واحد رمضان، ومن رمضان داز لرمضان الجاي وباقي الماء ما كاينش، وباقي داك l'appartement مسدود. مرة مرة كنصيفط يدار ليه ال ménage باش ما يخسرش، ما تكسرش الغبره، ما دارش l'humidité. وهنا فين قلت مع راسي، imagine كون كنت مثلا شاريه بكريدي، وداك الكريدي مثلا انا اول انه غيخلص راسو براسو الى اخره. وهذه هي الهضرة اللي كتسمع بزاف في l'immobilier، كيجي شي واحد كيقول لك راه صافي غتشريه، غتكري بالثمن، يخلص راسو براسو، حيت المشاكل راه ما كيطراوش. الحمد لله انا قدرت نgérer هاد la situation، حيت كما قلت لكم كنت شاريه كاش، ما كان عندي لا كريدي لا والو، وكانش واحد l'impact financier كبير. ولكن كيبقى واحد l'investissement اللي انت كنتي عوال غيدير لك واحد le rendement، وداز واحد المدة طويلة اللي ما دار لك فيها حتى شي rendement. ايوا المهم مني داز الوقت عاود رجع الماء، وتا الناس ديال العمارة مع ال syndic cotisينا وبدلنا داك la pompe. المهم كانت واحد الخدمة اللي دارت والمشكل ديال الماء تحل، وديك الساعة عاود رجعتو ل Airbnb، ودابا ولا خدام مزيان. غير هو ولات المنافسة بزاف، و donc وليت يا اما خصني نطيح le prix اكثر من بشحال كنت كنكريه الا بغيت نوصلو le même taux d'occupation، او لا نحاول نلعب على des réservations de longue durée اللي négocier فيهم ثمن مزيان، اللي كيجي شي واحد مثلا يجي pour un stage لكازا ولا شي حاجة وكيجلس شهرين ولا 3 شهور. و donc هذه هي القصة بصفة عامه. شنو الخلاصة ديالها؟ ماشي هو انني نقول لكم l'investissement ديال l'immobilier ولا Airbnb راه ما مزيانش، ولكن غير انكم تعرفوا ان l'investissement immobilier راه ماشي passif، وراه كيتطلب انك دير واحد l'effort ودير واحد le suivi، خصوصا الا كنتي غادي ديرو في Airbnb، حيت Airbnb ما كيبقاش investissement غير في l'immobilier، راه كتدخل la catégorie ديال الضيافة وديال ال hospitality، وكتبدا تنافس مع les hôtels. والناس دابا اللي كيجيو ل Airbnb ولاو عندهم واحد التطلبات ماشي بحال شحال هادي اللي غادي يجي غير يبات ويمشي. كيجي كيبغي الا سولك على شي حاجة دير معاه الحل، الا بغى مثلا بغيت فوطه زايده، بغيتك تبدل لي هادي. يعني الناس كيجيو كيبقاو يصدعوك، كيبقاو يسولوك، وكيتسناوك تكون في الخدمه، وكيتسناوك تكون في الخدمة في اي وقيته في النهار. يعني يقدر يعيط لك مع 2 الصباح الا كان شي مشكل، غيتسناك انك تحل ليه داك المشكل، حيت انت tu rends واحد le service، ماشي غير كتحط ليه الدار وتقول ليه دبر راسك. داكشي باش انا كنقول l'investissement في l'immobilier مزيان، و l'investissement في l'immobilier ب Airbnb مزيان، حيت كيقدر يطلع لك هذوك العوائد السنوية اكثر من انك ديرو مثلا في la longue durée، ولكن راه كيتطلب بزاف ديال الخدمه، اولا انك déléguer لواحد الناس اللي يكونوا هذيك هي خدمتهم، يكونوا compétents، يكونوا واعرين opérationnellement، يكونوا كيعرفوا يgérerيو، وهما ديك الساعات كياخذوا la commission ديالهم، وانت كتكون plus ou moins مهني، حيت هما اللي كيgérerيو هذاك la partie opérationnelle. ولكن واخا هكاك غادي يبقاو يتصلوا بك الا احتاجوا شي حاجه، الا كانت شي حاجة خاصها تبدل راه انت مول الدار اللي خاصك تrénoverها ولا تinvestir فيها. و donc راه كيبقى un investissement اللي ماشي passif. donc voilà، الاختيار هنا غيبقى ديالكم. انا كنشجع الناس على انهم يdiversifiيو، ولكن غنبغي نعطيكم les éléments كاملين باش تعرفوا اشنا هما الحوايج اللي تسناوهم الا كنتو غتلاحوا في واحد l'investissement، سواء في l'immobilier ولا في les actions ولا في اي حاجة اخرى. voilà، نتمنى هذه القصة هذه اللي شاركت معكم تكون عجباتكم. الا بغيتو plus de contenu بحال هكا اللي نخرجوا شوية على la bourse، نهضروا على d'autres sujets، قولوها ليا، انا نقدر نpartager معكم mes expériences personnelles ولا نحاول نجيب لكم من les expériences ديال الناس اللي في l'entourage ديالي. en tout cas انا مثلا l'immobilier تا هو c'est un sujet اللي كيعجبني بزاف نهضر فيه. و donc قولوا لي واش هاد la vidéo فادتكم، قولوا لي حتى نتوما واش نتوما كتinvestirيو في l'immobilier، واش عندكم تجارب سواء في la longue durée او في Airbnb، وشنو هما التجارب نقولوا اللي صدقوا لكم، وشنو هما les pires situations اللي طحتوا فيهم ولا التجارب اللي ما صدقوش لكم في l'investissement. كتبوهم لي في les commentaires، ونشوفكم في la vidéo الجاية.